السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أتمنى من الله أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. قبل أن أبدأ من فضلك اضغط اشتراك في القناة من العلامة الحمراء أسفل الفيديو حتى يصلكم كل جديد. الأرصاد تعلن طقس اليوم الجمعة: برد شديد وأمطار غزيرة ورياح مثيرة للأتربة، والصغرى بالقاهرة 11. يتوقع خبراء هيئة الأرصاد الجوية أن يسود اليوم الجمعة طقس بارد شمالا حتى شمال الصعيد، مائل للبرودة على جنوب الصعيد نهارا، شديد البرودة ليلا، ويستمر نشاط الرياح على جميع أنحاء الجمهورية، كما تكون الرياح مثيرة للرمال والأتربة على شرق وجنوب البلاد، مما يؤدي إلى تدهور الرؤية الأفقية ويزيد من الإحساس ببرودة الطقس ويؤدي إلى اضطراب الملاحة البحرية. وتوقعت الأرصاد الجوية أن يكون هناك تكاثر للسحب المنخفضة والمتوسطة على جميع الأنحاء، يصاحبها سقوط الأمطار على شمال البلاد والقاهرة والوجه البحري وحتى شمال الصعيد. وفيما يخص حالة البحر الأحمر فتكون معتدلة إلى مضطربة، وارتفاع الموج فيه من 2 إلى 2.5 متر. الرياح السطحية شمالية غربية. أما عن البحر المتوسط تكون مضطربة، وارتفاع الموج فيه من 3 ل 4 أمتار، والرياح السطحية شمالية غربية. وإليكم بيان بدرجات الحرارة المتوقعة ليوم الجمعة على مدن ومحافظات مصر: القاهرة 15/11، شبين الكوم 15/10، طنطا 15/9، دمنهور 15/9، الإسكندرية 15/10، بلطيم 16/12، مطروح 16/8، السلوم 16/4، سيوة 18/6، بورسعيد 17/12، دمياط 17/12، المنصورة 16/12، الزقازيق 16/10، إسماعيلية 17/10، السويس 17/11، العريش 18/8، رفح 17/7، راس سدر 18/15، نخل 15/5، نويبع 17/15، طابة 16/12، كاترين 8/1، الطور 18/11، شرم الشيخ 20/15، الغردقة 21/12، مرسى علم 21/13، الفيوم 15/8، بني سويف 15/8، المنيا 15/7، أسيوط 16/7، سوهاج 16/9، قنا 17/9، الأقصر 18/10، أسوان 18/11، أبو سمبل 18/11، مرسى مطروح 17/11، الوادي الجديد 19/9، شلاتين 23/17، أبو رماد 21/18، رأس حدربة 21/18، حلايب 22/17. في نهاية الفيديو لو أعجبكم أو أفادكم أو أقدم لكم معلومة جديدة ما تبخلوش علينا بلايك. لو كانت دي أول مرة بتشوفونا أو بتسمعونا يا ريت تشتركوا في القناة عشان ما يفوتكوش أي فيديو من فيديوهاتنا الجديدة. في النهاية بشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.